يلدأ الريف الجنوبي لعاصمة دمشق. مكتب الخدمات التابع للمجلس المحلي يقوم بصيانة الشبكة الكهرباء في البلدة. الله يعطيكم العافية. فيكم تقولوا لنا شو عم تشتغلوا هلا؟ والله بسبب وظائف مثل ما شايفنا عم نعاني من المواد وكل شيء مثل ما شايفنا عم نساوي. عم نوصل يعني ما عندنا لا مرابط لا عندنا شيء بنوب ما عندنا مواد. الحمد لله على كل حال. شو بدنا نساوي؟ الحمد لله. الله يعطيكم العافية.